بكم. اليوم راح نحكي قصة واحد غريب. اليوم قصة أخوكم وهو أنا. الصراحة ترددت قليلا، ولكن بعد فكرت في اللي يحبوا يتعلموا البرمجة أو أي اختصاص تابع الحاسوب وما بيعرفوا من أين يبدأ. حتى لو دخلوا لبحث اليوتيوب، كل يوتيوبر يحكي شيء. مع احترامي لكل اليوتيوب، أنا أخوكم أعرف شوي على البرمجة. أردت أن أحكي تجربتي الصغيرة، من الممكن أن تساعدكم. المهم، ما أكثر عليكم الكلام، نبدأ في القصة. أنا الحقيقة من عائلة متوسطة، ليست غنية وليست فقيرة. من الصغر أحب الحواسيب. ما زلت في عمر ال8 سنوات الأطفال تلعب في الشوارع، إلا أنا دائما أمام الحاسوب ألعب في الألعاب الإلكترونية. الصراحة ضرتني في أشياء وساعدتني في التعلم أيضا. راح تفهم على كلامي بعدين. كل يوم أذهب للمدرسة، بعدين أرجع للمنزل على طول حاسوب، حتى الأكل قليل أكل. أنا بصراحة مدمن، ولكن أكثرية إدماني على الحاسوب هو حبي ليه وحبي للتكنولوجيا. صغير ما بعرف شو البرمجة، وكما تعرفوا هذه الأشياء مو موجودة في ذلك الوقت. حتى اليوتيوب نعم فيه فيديوهات، ولكن مو مثل اليوم. في كل مجال تجد الملايين من الفيديوهات. في يوم أنا ألعب، وجدت هاكر يطير وعنده أسلحة وأشياء ما أعرف عنها أبدا. بعد ذهبت وبعثت طلب صداق وقبلني. ما أطول عليكم، أصبحنا أصدقاء. وبعد أيام ترجيت أن فبعث لي رابط. فرحت وذهبت فتحته ونزلت البرنامج. والصدمة هذه مو هاكر اللي بتوقع، صديقي الإلكتروني هاكرني. باختصار، بعد ما جمع علي المعلومات والصور بدأ يهددني، وفي ذلك الوقت استوعبت أنه اخترقني. بعد أيامات ما رد علي وما اتصل بي أبدا. إلى هاليوم ما بعرف مات أو شو اللي صار له. المهم تخلصت منه، ولكن كان هو السبب لتبديل حياتي. بدأت أذهب أبحث في اليوتيوب والمواقع. ما فيش قناة أو موقع ما أعرفه. كيف أي شخص، كل يوتيوبر يحكي شيء، ولكن أنا عكس الناس ما أيست. بعد سنة تقريبا على ذلك الحال، وجدت نفسي لي فترة في التعلم وما تعلمت إلا القليل. ولكن كما قلت، عكس الناس استمريت، وهنا رجعت كل شيء. وبالصدفة اجت امامي قناة اسمها كوجولت. على طول من الفيديو الاول اشتركت في القناة وعملت لايك لكل الفيديوهات مثلك تماما. فيديو اني ابدأ اتعلم الاساسيات مثل البرمجة، مثل الهاكر. اي اختصاص له بداية واحدة، وهي الاساسيات. يعني تتعلم كيف تفكر وكيف تتعامل مع الاكواد. وهنا بدأت أفهم السر. بدأت أتعلم بلغة بايثون. ما تعلمت اللغة، ولكن تعلمت كيف أفكر وكيف أعمل مشاريع بنفسي ولو صغيرة. بالوقت ستصبح كبيرة. بعد أشهر تعلمت الأساسيات وبدأت أفكر في الاختصاص اللي باخذه. الحقيقة بعد دخولي إلى العالم أحببت البرمجة أكثر، لأن أسرع وأفضل في ربح المال. تعلمت برمجة المواقع وتمكنت أكثر بالخبرة. وهنا كان عمري 13 سنة تقريبا، وأبرمج كأني رجل دارس 4 سنوات. وبدأت أول عمل في 14 سنة في شركة على الإنترنت، ومن ذلك الوقت إلى الآن 30 سنة وأنا أعمل بدون ولا دراسة في المعهد، ولكن بخبرة واستمرار وعدم استسلام. اختصار هذه القصة صديقي، أنك تستطيع عمل كل اللي تريده. المهم الاستمرار وعدم الاستسلام. وللقاء.